للفيديو مو حاطين زر احمر. ايه هذا المربع لازم يكون نص كاسة زيت. مشان هيك ما صارت القنبلة. نص معلقة ملح. حسبي الله ونعم الوكيل. وانا قلت ليش ما بتصير؟ ما في عندكم بكتاب قبلها صغيرة مكتوب؟ بابا عرفت ليش ما تنزلت كلها تبعت القنبلة؟ هلا في منها بيض وفي ايه لأني كانت هي دائرة، هي الإشارة الحمراء. ايوه ايه بتركض رمت العجين. Cartoon Network Superstar Cup. يلا هلا رح نلعب بكلارنس ضد أنايس، بنشوف مين الفائز. يلا هلا تعالوا نلعب. عم تحمل. هلا انت ما بتستعملي على السخن، انت على هلا شوفي ليش عم بقلك هلا عم بدها يضايق، بس هلا انت ماشي الحال وشعرك ما انه بتسشوري مثل عبين سشوار نظامي يعني دخلتي بس ما رح خليكي تدخلي مرة ثانية. مين؟ إدارة شويت الدنيا لو وقت ما سبتك ما بين حدا لحدا. انت لا لعب لا حرام هيك يلا يا كلارنس. Didn't see that coming. Hey, it's a calzone up for grabs. Season opening. Shoots the ball. It takes a whole team to win games. Goes for the tackle. Here comes the shot. Steal. Season ايه Wow, a special move. Tries to steal the ball. He's gotta be so happy. So proud. Oh, there it is. قلت لا هلا الفرق بنعمل ايه لما في شيء جديد؟ ما في شيء. Tries to steal the ball. Alex tries to steal the ball. Goes for the tackle. Charges on the shot. Charge denied. Special move. Season opening. Shoots it. ولا المشكلة ما بعرف أنا سألني حمودة أنا مالي تلحق أنا ما فتحت الطاولة. Tries to steal the ball. فتحت الطاولة. إيش هذا سمعت عنه من كثير حلو. ما أنا بتسعة بطلع تقريبا. رمضان بتذكر أنا ما بعرف بس أنا بتذكر يا جماعة صبوا الأسئلة كثير حلو. أفتح بقى بقينا قناة بدي أنا Wow, a special move.
زمن العار. زمن العار هلا بالإعادة أظن نفس دخلتي بس 3 بس ما خليكي كمان. قلت لك ما بخليكي دخلي جوال. هذا نفس الشيء مبين المصريين يعني كذا من الاشكال مبين اصغر. عم بقلك بس عم بوسع. هلا رايح اشتري شخص. ما بدنا يتخيط الصغران. هلا تعال. بعرفهم هم للذكاء بس الذكاء بكره تشوفه ما ننساه. ايه ذكرينا معك دخيلة. ما بعرف ايش نظامها، انا سما مو ما بتابع فيها مستقبلا. لا وحط اولاد يذاكرون مشان اعلم لهم برامج اكثر، والله ما مذاكرين. مارسيلين هلا اليوم اللي قلنا لهم نشعر فتحت مارسيلين. كذا كل واحد بننتهي بشغله وخلصنا. رب بعدين اشتري. ماشي. يبقى عندي فئة وبكير ناقصي فئة كثير. بكرة ما بالك اليوم بدي اشوفه ما شفته ما شفته ياسر لاني انا بالاول هي الغالية اللي جابوها الساعة 12:30 يلا هلا رايحة شو هي اذا من العميد بتروح تطلع على امها وابوها مقطوعين بالبيت متناوبة هي واختها بتروح حلوات هي ما بتحسن قالوا سكتت قامت اليوم نازلة عندنا Park Stadium. Team Darwin versus Team James.